واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم لاباس؟ كلشي بخير. اليوم جيت نشارك معكم نهاري. خصنا شي حويجات خرجنا قضيناهم. هنا اختارت الوالدة بغات تاخذ تقاشر وخدات شي لعيبات اخرين، وكان عطاها تقاشر وحدين اخرين ولكن ما عجبوهاش، بغات هادو. كتعرفي العيالات الكبار تيبغوا الزواق. انا خديت شال بيض وشال كحل. المهم انا بغيت نخلي لكم الفيديو على طبيعته، كاين الصداع بزاف في الزنقة راكم عارفين. صافي خدينا هذا الشيء ايوا تحركنا من حداه وجمينا غاديين كان ندورو شوية ونشوفوا بعويناتنا. المهم تسرحنا واحد شوية. هنايا كنت كنقلب على واحد السيبوره حيت كانت عندي وحده وتهرسات ليا. قلبت حتى عييت ما لقيتش ديك السيبوره اللي بغيت، حيت دوك السيبورات اللي انا بغيت ما لقيتهمش، حيت اصلا ما كيبيعوهمش هنا بزاف. قال لك ما كيتمشوش ليهم ولا السيبورات الكبار ولا الصغار ما كيتمشوش، يعني خصني تمشي لبلاصه اخرى عادي يمكن ليا ناخذهم. الا هبطت لواحد البلاصة غادي ناخذهم ان شاء الله. رخاص. هنايا دخلنا هنايا كنسولو عليهم ما لقيناش، كنقلبوا في الثلاجة نقلبوا في الماعن، مضروبين على الماعن والثلاجه حنا العيالات. وصافي وخرجنا ونتوجهوا الى السوق. نمشيو للسوق اختي باش نتقداو داكشي اللي خاصنا تاني ما ناكلو. ولقينا الحوت رخيص داير 10 دراهم. شحال نتوما داير عندكم الحوت؟ حنا الحوت عندنا داير 10 دراهم، وفي رمضان كان غالي وقليل. في رمضان كان غالي وقليل ما كانش كتير. ايوا صافي وخدينا كيلو ديال السرديل ونديروه للغدا. اصلا طلع لينا اللحم في راسنا، طلعت لينا المرقه، طلع لينا كلشي، ولينا كنقلبوا على الحاجة الساهله والزوينه. هنايا جيت من بعد ما خديت السرديل دزت عند مول الصنادل، خاصني صنداله، ولكن الشكيلات ما عجبونيش، ما مرتاحتش ليهم انا ذوقي في الشكل ما عجبونيش. قلبت شفت عييت ما عجبتني حتى شي حاجة. المهم راني درت دوره شرفيه عند مول الصنادل، خديت غير واحد الصباط كان خاصني ضروري باش نخدم، خديته صافي. والصنادل ما عجبونيش، ما عجبتني فيهم حتى شي حاجة، يعني داك style ما بغيتوش. ما اصلا من داك الصنادل الكبار اللي كيتلبسي واحد الفترة وصافي وكيعواج وكيولي الوسط خاوي وجناب طالعين غلاض بزاف، هذاك النوع ما تيعجبنيش. صافي خديت هذاك الصبيبيط. ايوا هادشي اللي كاين. بغيت نهضر في واحد الموضوع الله يجازيكم بخير. بالنسبة لشي ناس كيبقاو يصيفطوا شي تعاليق لا علاقة، كيبقاو يكتبوا شي نماذج لا علاقة، تيهضروا على شي سبحان الله. كيقول لك من عاش عرف قدره، اللي تيعرف القدر ديالو راه ما تيدويش على شي حاجة، واللي ما عارفش قدره راه تيبقى يهضر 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 يهضر. هضرتك كون على اكيد انك اللي كتكتب شي commentaire خايب كون على اكيد انك راك كتهضر في الخاوي، راه حتى شي حاجة ما غتحركني من ديك الهضرة اللي كتقولوا. انا ما كنعممش، تحياتي للناس اللي تيتفرجوا تيكتبوا كومونتيرات زوينين، ولكن واحد الفئة الا بقاو عاودوا كتبوا نفس الهضرة اقسم بالله تنبلوكيهم وما تبقاش تطلع لهم. انا كاع قناتي انايا عندي الربح يتفرجوا فيا 5 زوينين، والما تبقى الا كان خايب ما عندي ما ندير به، حيت انا ما واقفاش حياتي على القناة. قناة درتها غير كهوية انني نفرغ الطاقة السلبية اللي عندي ونحس براسي انني عندي واحد الشخص معايا في جنبي. المهم هاد القناة انا دايرها كنحس بحال معايا شي حد، فهمتي؟ يعني كان اي حاجة كنخرج ليها ولا شي حاجة كنديرها كنتفكر انني خصني نسجل، بحال شي واحد كتبت شي بلاصة زوينة كتقولي لي يلاه معايا، فهمتوا؟ لهذا كنقول للناس اللي تيهضر بشي هضره غير لائقة لهذاك الشخص اللي كتهضروا عليه، حيت راه الا خرجت هضرت راه غنهضر بشي اسلوب ما غاديش يعجب شي حد. انا تنهضر على اللي تيهضروا بالخايب. اما الناس اللي كما قلت لكم الناس الزوينين والناس اللي تيهضروا بالادب والناس اللي تيعرفوا كيفاش يهضروا، على راسي وعلى عينيا. انسان بعيد منك كل البعد، ما كتعرفو ما كيعرفوك وكتهضر به بواحد الطريقة خايبة، راه حشومه. راه كني تنشوف انا دوك صحاب السوشيال ميديا، كاين اللي مرض، كاين اللي تعصب، كاين اللي دخل في اكتئاب، كاين اللي دخل في انهيار. علاش؟ لانهم كيبقاو يديروا ديك الهضرة ديال الناس في راسهم. نهار كتدخلي هضره الناس فراسك نهار كتمرضي. انا évitيت المشاكل ديال البشر اللي غيبقى يقول عليا خايبة، زينه، ما زوينة، شو كي دايره، شو كي عوجه. انا ربي خلقني هكا، انا ربي عطاني هاد ال visage، عطاني هاد القامه. قال هاد السيدة هادي غتجي هاد القامة هادي، يلا وتنوضوا نتوما تحيدوها. راه حشومه اللي تيعيب في خلق الله. وانا الحمد لله راني زوينة وعارفه راسي زوينه، ما نحتاجش شي واحد يقول لي انت خايبه. عارفه راسي انا كيفاش دايرة، داكشي علاش ما غنتقلقش من هضره هادوك المسخين اللي تيهضروا بديك الطريقه. حشومه وعيب وعار كاع، كتخلو بنادم يخرج على السيطرة ويقول شي هضره اللي ما عمرو قالها. عيب عليكم، والله الا عيب عليكم، شي نماذج. اما الناس اللي كيتفرجوا تيقولوا غير كلمة زوينه، الله يسهل عليكم. واللي تفرج في الفيديو، فضلا وليس امرا انكم ديروا like، الله يسهل عليكم. واللي ما بغاش يدير like ما يديرهاش. المهم انا كنشارك معكم يومياتي وصافي. بعد ما خدينا الربيع وخديت داكشي اللي خاصني، جيت عند مول التليفونات، سولتو على هذيك السيبوره اللي كنقلب عليها، ساعة ما لقيتهاش. يعني درت على شي 5 الحوانت ولا 6، ما كاينش. وهنايا جينا للدار. المهم انا سرعت لكم الفيديو. جينا للدار، غسلت الحوت، كنت خديت الحوت شاركته معكم، غسلت الحوت ونقيته وقديته، درت كلشي نتوما كتشوفوا. صافي دابا درت الخضيره، درت سويتينات، وهنا الفيديو ديالي غادي يسالي. غادي نردو يطيب، غنتغدى وغنعس شويه، نرتاح شوية مع راسي غدا باش نستعدوا للعمل. شكرا لكم على المشاهدة ديالكم.